بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا راحة قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب ظاهرنا وباطننا محمد وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته أجمعين إلى يوم الدين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا راحة قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب ظاهرنا وباطننا محمد وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته أجمعين إلى يوم الدين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا راحة قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب ظاهرنا وباطننا محمد وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته أجمعين إلى يوم الدين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا راحة قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب ظاهرنا وباطننا محمد وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته أجمعين إلى يوم الدين أجمعين.